طبعا لو كنت مع الله تبقى مع العالم كله، لأن ربنا بقى سبحانه وتعالى عنده صالة الاستماع. ما هو ربنا سبحانه وتعالى عنده السويتش كله بقى، بيده مقاليد كل شيء، فإذا كنت عنده هتسمع كل شيء، لأن هو عنده السويتش وعنده صالة الاستماع. فإذا وصلت عنده ووصلت أصبحت من أهل القرب، تبتدي تسمع لأنك بقيت في صالة الاستماع. العالم كله في حالة همس ووشوشة، حتى الأحلام ربنا سبحانه وتعالى يوصفها بأنها أحاديث، وكذلك يعلمكم من تأويل الأحاديث بأن النفس لما تغرق في النوم ممكن ينشأ بينها وبين عالم الغيب أحاديث يحادثها الجن والشياطين والملائكة. ربنا سبحانه وتعالى يحادث النفس في الأحلام. الموتى، أرواح الموتى، ممكن التواصل عبر خيط النوم الرفيع، التواصل بين عالم الغيب كله وعالم الشهادة، مكالمة. لكن زي ما أنا بقول إن في همس وشوشة في العالم كله بيكلم بعضه، لكن إحنا ما بندركهاش. إمتى ندركها؟ العارفين يقول لك إذا أحسنت الإصغاء. إزاي؟ إذا أحسنت الاستماع. إزاي؟ قال لك أول شرط إسكات الضوضاء الداخلية. في كل واحد فينا جواه ضوضاء، شواغل بتاع اليوم والنهار، وابني عيان وهجيب دواء فين وخسرت كذا وكسبت كذا، الشهوات، الأهواء، الأطماع، الأنانية، كل دي أنواع من الضوضاء الداخلية. أول شيء إذا أردت أن تحسن الاستماع أن تسكت هذه الضوضاء نهائيا. إزاي الواحد يسكت الضوضاء؟ الأنانية والأطماع والشهوات تتخطاها، تتجاوزها، تعلو فوقها. صراع طبعا، جهاد، مجاهدة، دي عملية مش بسيطة، إنك تجاهد نفسك تتخطى كل الشوشرة اللي جواك ده، لأن الشوشرة دي هي اللي مانع اللي مخليك مش سامع أي حاجة غير نفسك، غير شهوتك وانفعالك وغضبك وفرحك ومكسبك وخسارتك وكل شيء، وهمومك بتاع اليوم عايش فيه، بتعزلك عن الحقائق، عن عالم الحقائق العميق. فأول شيء إنك تسكت هذه الأصوات، لا يمكن أن تسكتها إلا بعد جهاد مع نفسك. تقدر تعلو فوق نفسك وتحكمها، تقمعها، وتسكت الحيوان اللي جواك. لكن ده كلام سهل نقوله، لكن عشان تعمله، عشان توصل له، 1 من كل 100 مليون هيقدر يعمل الحكاية دي. إنك تتخطى نفسك، تعلو على نفسك، تنسى الأنا. سيدنا داود يقول لربنا كيف أصل إليك؟ يقول له اترك نفسك وتعالى. تقدر تترك نفسك؟ الكلام ده سهل بنقوله في كلمتين، لكن لما تيجي تطبقه لازم تخوض أهوال بحر اللهب كله. لازم تخوض بحر اللهب، هتعدي البحر ولا تتبلش. لازم تعمل المعجزة دي، ودي ما تتمش إلا بمعونة الله سبحانه وتعالى. هذا أمر لا يتم إلا بمعونة الله سبحانه وتعالى، ولا يعطيه إلا لأحبابه وللمؤهلين له، لأهل الشفافية والأهل النوايا والأهل الصالحات ومجتهدين في العبادة. أمور درجات عالية جدا. لكن زي ما شفنا الفيلم ادانا لمحة بسيطة إن فعلا ممكن تقوم مكالمة وحوار بين كل أطراف الكون. وعشان كده العارف، أحد أدلة عرفان العارف، تبقى أنت من العارفين أنت لما تبتدي تأتنس بكل حاجة،
تبقى تشوف الشجرة تأتنس، النملة تأتنس، الحشرة تأتنس بكل شيء، بالتعابين ووحوش الغاب، وتأتنس بالحمام وتأتنس باليمام، لأن ابتديت أنت تستشعر الوحدة. أنت اكتشفت بعرفانيتك الوحدة، وبالتالي ابتديت تحس بهذا الانسجام، وابتديت تسمع الهمس. احنا قلنا في حلقة سابقة ان الكون كله عمال يتكلم في حوار هامس، لكن احنا ما بنسمعوش. احد العارفين يحكي حاجة غريبة قوي، يقول: نمت وانا مريض على العشب، فسمعت العشب يقول لي: كلني وانت تشفى، فاكلته فشفيت. ممكن ناخد الكلام ده على انه وجدانيات لطيفة، وممكن ناخده على انه الهامات. وهو الكون، احنا قلنا الكون كله بينه وبين بعض عائلية ومودة وكله بيتكلم، لكن احنا ما بنسمعش. اذا كنت من العارفين ومن اهل الله وارهفت سمعك، فممكن تكون من امثال هذا الراجل اللي ربنا يلهمك وانت نايم مريض على العشب، لانك تاكل العشب ده فتشفى، فتاكله فتشفى. يعني المسألة ممكن تفهمها على عدة مستويات. تفهمها على ان الكلام الراجل اللي بيقوله الراجل ده شعر او عاطفة أو وجدانيات، ممكن تفهمها على إنها إلهامات ربانية لأهل الشفافية، إن أهل الشفافية ممكن يدركوا شفائهم فين فيتجهوا إليه وياخدوه فيشفوا، نتيجة إن فيه تواصل، العالم كله فيه حوار، في العالم كله متكلم يسري فيه النفس الرحماني. الحياة مبثوثة في الكون كله، ونفس الرحمانية ماشي في الحياة كلها. وعشان كده اتكلمنا في الحلقة سابقة عن الهمس الموجود في العالم والحوار الجميل الموجود، بس اللي يعوز ايه؟ ودن تسمع وشفافية، لأن أهل الشفافية لأنهم قريبين من ربنا جدا، فهم قريبين من صلة الاستماع، لأن ربنا عنده بقى كل بيده مقاليد كل شيء، وكل الكابلات عنده. فكل ما تكون قريب من ربنا كل ما تقدر تستلهم وتبقى إنسان ملهم، وتبقى عندك الودن المرهفة اللي بتسمع الحوار الجميل في الكون كله. الحكاية دي إن كل ما تطهرت نفس الإنسان وازداد قربا من الله سبحانه وتعالى، كل ما تنزلت عليه الإلهامات والعلوم، وكل ما أصبح من المحتمل في يوم إنه يسمع ما لا يسمع ويرى ما لا يرى. العارفين يقول لك التخلية والتحلية. يعني إيه؟ تخلية القلب من الشهوات والأهواء والأطماع والنوايا السيئة والشرور خواطر الغفلة. تخلية. بعد التخلية التحلية. إيه هي التحلية؟ أن تكون مع الله طول الوقت بالتسبيح والذكر. طيب، طبعا لو كنت مع الله تبقى مع العالم كله، لأن ربنا بقى سبحانه وتعالى عنده صالة الاستماع. ما هو ربنا سبحانه وتعالى عنده السويتش كله بقى، بيده مقاليد كل شيء، فإذا كنت عنده هتسمع كل شيء، لأن هو عنده السويتش وعنده صالة الاستماع. فإذا وصلت عنده ووصلت أصبحت من أهل القرب، تبتدي تسمع، لأنك بقيت في صالة الاستماع. لأن القلب بعد التخلية من الشرور والتحلية بذكر الله سبحانه وتعالى والقرب منه يصبح مؤهل، خلاص أصبح لائق للتنزلات وللإلهامات وللعلوم الراقية، فأصبحت منه بالطريقة دي تسمع ما لا يسمع وترى ما لا يرى.